جحا المجنون. ذات يوم التقى جحا بأحد أصدقائه القدامى، فدعاه إلى تناول الغداء في بيته. وفي اليوم التالي اشترى جحا زوجا من الأرانب، ثم طلب من زوجته أن تطبخها على الغداء لأجل صديقه. أعدت الزوجة الأرانب، ثم أخذت تتذوق قطعة تلو الأخرى حتى أنهتها. حضر الضيف وطلب جحا من زوجته أن تقدم لهم الغداء، فقالت له زوجته: ليس لدينا خبز. فأسرع جحا إلى الخارج لشراء الخبز. لم تعرف الزوجة ماذا تفعل، فلقد أكلت الأرانب كلها، ولكنها فكرت في حيلة. دخلت غرفة الضيف وسألته: هل تعلم سبب دعوة زوجي لك؟ فقال لها في سرور: لأنني أعز أصدقائي. قالت الزوجة: إذن أنت لا تعرف الحقيقة. قال الضيف في دهشة: أي حقيقة تقصدين؟ قالت الزوجة: لقد أصيب صديقك جحا بالجنون. قال الضيف: جنون؟ منذ متى؟ قالت الزوجة: منذ فترة، ونصحه الأطباء أن يأكل أذني إنسان. فقال لها: وماذا بعد ذلك؟ قالت الزوجة: لا شيء، لقد أحضرك ليقطع أذنيك ويأكلهما. أصيب الضيف بالفزع وهم بالرحيل، ولكنه قابل جحا عند باب البيت. قال جحا: أعتذر عن التأخر يا صديقي، سنأكل حالا. طلب جحا من زوجته أن تقدم لهما الطعام، فقالت له: لقد أخذ صديقك الأرنبين ووضعهما في منديل وأخفاهما في ملابسي. رأى جحا صديقه يخرج من البيت مسرعا، فقالت زوجته: إن صديقك يهرب بالأرانب. فأسرع جحا خلفه وقال له: يا صديقي العزيز، خذ واحدة وأعطني واحدة.